ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقة جديدة من اسرار وفوائد بعد غيبة طويلة. معلش الفترة اللي فاتت أنا كنت بره مصر ولسه راجع، وكنت يا دوب بنظم بعض الأمور الخاصة عندنا في الشغل، فأنا آسف إن غبت عليكم الغياب الطويل ده، وإن شاء الله بإذن الله تعالى نكمل المشوار بتاعنا لغاية إن شاء الله بإذن الله تعالى ما نكمل إن شاء الله ال5 مليون وال10 مليون كمان مشترك. طبعا أنا بشكركم شكرا جزيلا على دعمكم لينا وال900 ألف مشترك. إحنا خلاص على بوابة إن شاء الله المليون سبسكرايبر، وده إن دل يدل على يعني تقديركم لينا وحبكم لينا، وانتوا فوق راسنا وفوق دماغنا من فوق، وإن شاء الله دايما نحرص إن احنا نقدم لكم كل ما هو مفيد في عالم النباتات الطبية والتغذية العلاجية. النهارده هنكمل حلقات أسرار وفوائد، يعني ممكن نقول احنا النهارده في السيزون الثاني من أسرار وفوائد، وإن شاء الله بالتوازي مع أسرار وفوائد هنصور برنامج هنسميه ان شاء الله اكل ايه. اكل ايه ده هيكون هدفه اللي احنا نوضح لكم انا مثلا لو عندي سكر ايه الاغذيه اللي انا اكلها مع النباتات الطبيه، لو انا عندي ضغط ايه الاغذيه والنباتات الطبيه اللي اخدها، وهكذا. يعني هيبقى برنامج بسيط ولطيف خالص ان شاء الله. وهحاول ان انا انزل اصور كمان في السوبر ماركت المصري عشان تعرف تشتري ايه وما تشتريش ايه، حتى في النظام الكيتوني، لان انا لما رجعت مصر لقيت مصايب سودة هنسيبها لوقتها ان شاء الله باذن الله تعالى. في الموضوع بتاع على سبيل المثال نزلت كارفور وجدت هناك بلوى سودة مقندله بيبيعوا زبده اللي هي الصناعي اللي احنا اتكلمنا عنها في الحلقه بتاعت السمنه. بيبيعوا الزبده الصناعي من الزيت مهدرج ومكتوب عليها زيت مهدرج كده، لقيتها ب 35 جنيه الكيلو. وتلاقيت التانية اللي هي الزبده الحيواني الاصليه 100% اللي المفروض ان انت تاخدها واصله ل 170 جنيه. دي بتعمل تصلب شرايين وبتقتل، ودي طبعا كويسه جدا. فاحنا هنبقى نبين للناس الكلام ده، حتى لو انا هجيبها لكم تشوفوها معانا في الحلقات بتاعتنا بتاعت اسرار وفوائد. المهم، موضوع حلقتنا النهارده نتكلم فيها عن الخشونه، نتكلم فيها عن تركيبه لعلاج الخشونه، والعنوان بتاع الحلقه ازاي اقدر ان انا اتخلص من خشونه الركبتين بحب رشاد والزنجبيل، والطريقه المثلى لاستخدام النباتين الطبيين دول. شوف، خلينا نحط شوية كده أساسيات مع بعض كده في الطب. إن كل أنسجة الجسم بتتجدد ما عدا نسيجين اتنين. أنا بقول لك اللي موجود في كتب الفسيولوجي، يعني كتب الفسيولوجي بيقولوا إن الأنسجة كلها بتتجدد ما عدا النسيج العضلات والنسيج الأعصاب، بس هما دول لا يتجددوا. وإن كان أنا ليا وجهة نظر إن حتى نسيج العضلات ونسيج الأعصاب هو كمان بيتجدد بس ببطء، مش زي الأنسجة التانية زي مثلا العظم، زي الغضروف بتاع النهاردة. وده إجابة سؤال مهم جدا، هو أنا لما بيحصل لي خشونة، الخشونة ممكن تتعالج؟ هل ممكن الغضروف يتجدد تاني؟ طبعا الغضروف ممكن يتجدد إذا توفرت العوامل اللي ممكن تخلي، زي ما نشرح النهارده، اللي ممكن تخلي الغضروف يرجع يتكون تاني. طيب، يبقى اول هام ان مفيش حاجه اسمها انا رحت للدكتور، الدكتور قال لي انا عندي خشونه رهيبه او خشونه متقدمه يا ست الكل، وانت محتاجه عمليه تغيير او استبدال مفصل الركبه. انا ممكن اشتغل على المفصل بتاع ربنا، نرجع نعيد بناؤه تاني لو احنا اتبعنا الحاجات البسيطه اللي هنشرحها في حلقه النهارده. العمليه كمان بتاعه تغيير المفصل دي مش حلوه، يعني مش اللي هي ميزه، لان انت بعد 5 سنين ل7 سنين المفصل ده له عمر، لازم من بعد 5 سنين ل7 سنين لازم تغير المفصل ده تاني. هو ليه عمر، يعني مش هيفضل طول العمر في رجلك. يعني تعالى لما نفترض انا وانت كده اللي احنا عندنا امنا مثلا عندها 65 سنه وعندها خشونه شديده، 65 سنه خشونه شديده قادره تدخل العمليات دلوقتي، ما هيبقى عندها 70 سنه بعد 5 سنين، هل هتبقى قادره اللي هي تتبنج ولا تدخل وتعمل عمليه تاني؟ يبقى ده رقم واحد، المفصل ده له عمر وانت ما انتش ضامن بعد 5 سنين اذا كنت هتقدر تعمل العمليه دي تاني ولا لا. ده رقم واحد. رقم 2، لو في اي لحظه، تعالى لما نفترض امنا العزيزه غيرت المفصل، وبعدين وهي مثلا بتمسح البيت
ولا هي مثلا ماسكه المساحه، ولا هي طالعه، ولا في الشتاء، ولا اي حاجه، ولا هي في الحمام وهوب اتزحلقت وقعت حالا، حصل المفصل لازم يتغير حالا. طبعا دي تكلفه مضاعفه، لان تكلفه عمليه تغيير المفصل مش سهله، مش بسيطه خالص، ومش حاجه حلوه. احنا اتفقنا، احنا عندنا قاعده انجليزيه بتقول فيرست ذا وورد، اولا الكلمه او النصيحه، سكند ذا هيرب ثم النبات الطبي، ثيرد ذا نايف ثم السكينه. خلي سكينه الجراح او التدخل الجراحي اخر حاجه خالص بعد ما تفشل كل الطرق العلاجيه، وبعد كده ابقى اروح اعمل عمليه. فما تضطرش او ما تضطريش يا ست الكل اللي انت تعملي العمليه، لان مش كويسه، ولانها كمان بتعمل هشاشه عظام. لان خلي بالك العظمه دي كولاجين، العظمه دي كولاجين، والغضروف مهما كان ضعيف فجسمك بيستخدم الغضروف ده كمخزن عشان الكولاجين. يعني يمكن من ضمن الادوار اللي الناس ما تعرفهاش التانية للغضروف بتاع الركبتين، ان الغضروف ده مش بس وظيفته اللي هو كاوتشة فاصل بين عظمتين اتنين فبيمنع احتكاك العظمتين ببعض، لا ده كمان الكاوتشة دي الجسم بيستخدمها كمان مخزن للكولاجين عشان يطلع منه السائل بتاع الركبة، اللي هو السائل الزلالي اللي وظيفته يخلي فيه ليونة في الركبة، وكمان عشان الجسم بيستخدمه عشان الكولاجين اللي بيبني بيه العظمة. فانت كده كده الغضروف يعتبر مخزن الكولاجين بتاع جسمك، زي ما العظم علمونا في الطب ان العظم يا جماعة هو مخزن الكالسيوم، مخزن المعادن. لما يحصل حتى نقص في امتصاص الكالسيوم من الجهاز الهضمي على طول الغده الجاردرقيه بتنشط وتبتدي اللي هي تدوب الايه العظم بتاعنا، وتطلع كالسيوم من العظم بتاعنا ومن سناننا. مثلا العظمه، والعظمه دي احنا اتفقنا هي ليها دور مهم جدا بغض النظر عن اللي هي مقومه العمود الفقري او الصلابه المطلوبه، لا ده كمان هي كمان مخزن للايه، مخزن للكالسيوم. ف الغضروف بتجدد، الغضروف اصلا بيتاخد منه، جسمك اصلا بياخد منه، هو عباره عن مخزن للكولاجين. فاحنا عاوزين نعيد بناء الغضروف تاني، زي ما احنا ممكن نعيد بناء العظم تاني. كل دي قلنا في اول الكلام دي انسجه ممكن تتجدد من اول وجديد. بلاش المسكنات، المسكنات بتعمل مشكله كبيره جدا، المسكنات بتعمل قرحه في المعده، يعني استخدام المسكنات عمال على بطال بيعمل مشاكل. المسكنات بتعمل ضعف في الكليتين، وخاصه للناس الكبيره في السن اللي هم اصلا عندهم يعني القابليه لتكوين الكسور الكلوي نتيجه وجود الضغط والسكر. المسكنات كمان بتعمل مشاكل في الرئتين، واحنا الايام دي عاوزين الرئه تكون قويه جدا عشان موضوع الوباء بتاع كورونا اللي موجود ده وباء بيهاجم الكلى بيهاجم الرئه وبيهاجم انسجه الجسم كلها، كلى وكبد وكله، وبيعمل فيهم التهاب شديد جدا وخاصه الرئتين. فبنبقى عاوزين رئه تكون قويه، فانت ابعد عن المسكنات عشان وجع الدماغ اللي المسكنات بتعملها والاعراض الجانبيه الخطيره اللي المسكنات بتعملها. وبعدين هو اسمه يا جماعه اسمه مسكن، يعني اخده 12 ساعه بقيت كويس، بعد 12 ساعه رجعت للالم زي ما كنت. خاصه ان الم الخشونه رخم لدرجه اللي هو رجلينا بتوجعنا حتى واحنا نايمين. يعني يا عيني عنده خشونه شديده وهو نايم، هو نايم يا راجل، الم الخشونه بيصحيه من النوم. يعني مش بس يا عيني مرتاح يبقى الالم مرتاح، لا مفيش الكلام ده، وهو نايم الالم موجود، وهو صاحي الالم موجود، وهو واقف الالم موجود، وهو نايم في السرير الالم موجود، الالم حتى بيصحيه من النوم من كتر ما هو فظيع. فده يعني ابعد عن المسكنات، المسكنات بتعمل مصايب، والمسكنات كمان بتستهلك الغضروف وبتزود الخشونه. الحل التاني ابشع الكورتيزونات. يعني الكورتيزون راخر بيدوب الغضروف ويحول الغضروف لسكر. يعني انت بتاخد سواء المسكن او الغضروف فكلاهما بياكل الغضروف مع الوقت. الكورتيزون كمان اعراضه الجانبيه خطيره جدا. الكورتيزون كلنا نعرف ان هو بيعمل هشاشه عظام، الكورتيزون بيعمل ضغط، الكورتيزون بيعمل سكر. الكورتيزون اعراضه الجانبيه خطيره لو اتاخد بطريقه غلط وغير تحت الاشراف الطبي او المريض قاعد يكرره في الروشتات بتاعه الطبيب عمال على بطال بدون ما يعمل له جدول سحب، لان في الغالب الطبيب بيحط جدول سحب الكورتيزون قبل ما بيحط او قبل ما بيكتب الكورتيزون في الايه في الروشته بتاعته. طيب انا يعني انا عاوز بقى خطوات يا دكتور احمد، خطوات عمليه عشان اعالج خشونه الركبتين. اول حاجه
لازم تعملها اللي انت تحافظ على وزنك. ارحم ركبك من زيادة الوزن. كل كيلو زيادة في وزنك 4 كيلو حمل على ركبتين. الغضروف الكاوتشة ده يا جماعة، الوزن الزيادة بيضيع الكاوتشة دي، بيخليها تتاكل بسرعة. فانت كل وزن زيادة على الركبة دي بيخلي الكاوتشة تتاكل بسرعة. فأول حاجة لازم تعملها اللي انت تمنع زيادة الوزن. اعمل ايه عشان ما ازودش الوزن بتاعي؟ اللي انا ابعد عن السكريات، العيش، الرز، المكرونه. السكر الابيض طبعا كل ما هو بيثير انتاج هرمون الانسولين، وانا هبقى اشرح الكلام ده بالتفصيل المستمل في الحلقات بتاعه اكل ايه اللي احنا قلنا عليها دي. هنشرح بالتفصيل في السمنه ايه اللي احنا ناكله وايه اللي ما ناكلوش، وايه اللي بيزود الهرمونات الوحشه وايه اللي بيخلي الهرمونات الوحشه تقل. هنشرحها ان شاء الله بالتفصيل المستمل في الحلقات دي. فاول حاجه تعملها ان انت تحافظ على وزنك. احافظ على وزني ازاي؟ ابسط اكح كده ان انا ابعد عن السكريات زي العيش، زي الرز، زي المكرونه، زي السكر. الكلام ده كله ابعد عنه قدر الاستطاعه. يبقى ده رقم واحد. رقم اتنين، لازم اعمل التحاليل الدوريه بتاعه التهاب المفاصل كل 6 شهور، خاصة بعد سن ال40. بعد سن ال40 لازم احنا كل 6 شهور نعمل حاجة اسمها تشيك اب. تشيك اب ده بعمل تشيك اب للدم، وبعمل كمان فحوصات العادية زي مثلا السونار بتاع البطن والحوض كحاجة يعني أساسية. ومن وقت للتاني طبعا بعمل ايكو على القلب عشان اطمن كمان على الشرايين بتاعة القلب بتاعتي، وبطمن كمان على الصمامات بتاعة القلب. ده دوريا لازم يتعمل. طيب انا التحاليل اللي اعملها عشان خاطر اطمن على الركبتين بتاعتي ما يحصلهاش مشاكل، ايه هي؟ اول حاجه طبعا هي التحاليل الخاصه بارتفاع اليوريك اسيد في الدم، اللي احنا مجازا بنقول عليه تحليل النقرس. تمام كده؟ اليوريك اسيد اما بيعلى في الدم بيعمل التهاب في المفاصل. طب اعمل ايه في موضوع اليوريك اسيد ده عشان ما يعلاش؟ ابعد عن السكريات واللحوم الحمراء زي الضان والعجالي والجمل والبط والحمام والوز والفول والطعميه والعدس، البقوليات. السكر الابيض زي والنشويات عامه زي السكر الابيض وزي العيش، الحاجات دي كلها بتزود انتاج اليوريك اسيد وبتعمل مشاكل وبتعمل نقرس. يبقى رقم واحد اعمل تحليل يوريك اسيد بانتظام. الكالسيوم لازم اعمله بانتظام واطمن اللي هو في المعدل الطبيعي. ولو لقيت في نقص في الكالسيوم مباشرة لازم امنع العيش وامنع منتجات الالبان، لان كل ما انت هتمنع العيش ومنتجات الالبان كل ما التهابات الجهاز الهضمي تقل، كل ما امتصاص الكالسيوم يقل. هيرد عليا واحد يقول طب يا دكتور احمد لما انا امنع منتجات الالبان مصدر الكالسيوم بتاعي يبقى منين؟ هقول لحضرتك كل سمك كتير واشرب شوربه عظم كتير. دايما تروح للجزار وانت بتجيب اللحمه تترازل عليه وتقول له حط له العظمه وما تتنازلش عن شوربه العظم. شوربه العظم دي اساسيه يا جماعه لاي حد عشان امتصاص الكالسيوم بتاعها ممتاز. ويا ريت اللي انت تقعد تقرش العظمه اللي انت بتجيبها من عند الجزار، اقعد قرقش فيها وكل منها على قد ما تقدر. يبقى رقم 2 تحليل الكالسيوم. رقم 3 تحليل سرعة الترسيب. ولو لقيت سرعة الترسيب عالية لازم ان انت تعرف السبب، سواء كان بقى روماتويد لا قدر الله، مشاكل خاصة بالكليتين، مشاكل خاصة باللوستين، مشاكل خاصة بالجهاز الهضمي، ايا كان اللي معلي سرعة الترسيب. رقم 4 التحاليل الخاصة بالحمى الروماتيزمية، دي مهمة جدا برضه. رقم 5 التحليل الخاصة بالروماتيزم اللي احنا مجازا بنقول عليه روماتيزم في الطب، اللي هو بنسميه الروماتيزم التفاعلي، اللي هو السير اكتيف بروتين او السي ار بي. التحاليل دي التحاليل العامه بتاعه العظام، ما ينفعش ان انت تروح ابدا لدكتور العظام الا ما تكون عملت التحاليل دي طبعا مع صوره الدم عشان تطمن ان ما فيش عندك انيميا، عشان طبعا التغذيه بتاعه المفاصل تكون ممتازه. يبقى لازم تعمل التحاليل الدوريه عشان لو في التهابات تعالج سبب الالتهابات، سواء كان نقرس او التهاب باي سبب كائنا مكان روماتيزم او روماتويد او حمى روماتيزميه او غيره، ايا كان اللي عامل الالتهابات، وتعالج الالتهابات دي عشان خاطر تبني المفصل، لان المفصل ابدا مش هيتبنى الا لو كان الالتهاب مش موجود. يبقى ده رقم 2. رقم 3 الشيء المهم جدا في حلقه النهارده لازم نشرحه، نظام السموم المتقطع. يا جماعه لو سمحتوا الموضوع ده قتل بحثا. انت محتاج هرمون النمو. هرمون النمو ده ليه وظيفه مهمه جدا. قبل سن ال 18 وظيفته اللي انت تطول. بعد سن ال 18 ده بيقل كل 10 سنين 10%. يعني انا وانا عندي 20 سنه وانا عندي 30 سنه اللي كان هرمون النمو تركيزه في ال20 نزل 10% منه في سن ال 30.
وفي سن ال40 نزل 10% تانيين، وهكذا بيقعد كل 10 سنين ينزل 10%. فلو سمحت لو سمحت حافظ على افراز هرمون النمو باعلى تركيز ممكن جسمك يطلعه. هرمون النمو بعد سن ال 18 بيصلح الانسجه بتاعتك اللي حصل فيها مشاكل، هو اللي بيخلي الغضروف يقوم تاني ويكبر تاني. فانت لما تكبر في السن يبقى انت بصحه وعافيه، وكمان بيمنع العجز وبيمنع الشيخوخه وبيمنع مشاكل الشيخوخه. مين من الانظمه الغذائيه اللي وجدوا اللي هو بيزود هرمون النمو؟ نظام الصوم المتقطع. بص بقى يا سيدي، الدراسات بتقول لك لو انت عملت صوم متقطع 3 ايام متواصله هرمون النمو بيزيد 300%. لو انت عملت صوم متقطع 7 ايام متواصله هرمون النمو بيزيد 1250%. يعني اعمل ايه بقى عشان خاطر ازود هرمون النمو 300% او 1250% زي ما انت قلت يا دكتور احمد؟ ان انا امتنع عن الطعام 16 ساعه واكل في 8 ساعات بس. يعني لو انا بنام الساعه 12 بالليل وبقوم الساعه 8 الصبح كل يوم، ما افطرش الساعه 8، هفطر الساعه 1 الظهر، واخر وجبه احطها في بقي هي الساعه 9 بالليل. يبقى انا بدات اكلي الساعه 1 الظهر ونهيت اكلي الساعه 9 بالليل، ومن بعد 9 لغايه تاني يوم الساعه 1 الظهر ما اكلش، بس اشرب ميه عادي، اشرب مشروبات صحيه عادي زي كركديه، ينسون، نعناع، كراويه، الحاجات اللي احنا قلناها بقى في الحلقات بتاعه اسرار والفوائد بتاعتنا، شمر، الخ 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 الخ. على قد ما تقدر، على قد ما تقدر حاول اللي انت تعمل الصوم المتقطع ولو 3 ايام متواصلين في الشهر او 7 ايام متواصلين في الشهر. ودي كانت سنة حبيبك النبي، كان بيصوم 3 ايام كل شهر عربي. وكان سيدنا النبي بيعمل كمان الصوم الاحسن اللي هو احنا بنسميه الصيام الجاف، اللي هو لا فيه بقى لا اكل ولا ايه ولا فيه ولا شرب خالص. بس الدراسات معموله عن الصوم المتقطع اللي احنا ممكن نشرب ميه عادي، مفيش مشكله للناس اللي ما تقدرش اللي هي تصوم وتمتنع عن الميه. رقم 4، النصيحه رقم 4 في حلقه النهارده، لازم تمشي كتير. المشي بيقوي العضلات، العضلات كل ما تبقى قويه كل ما العضلات تحافظ لك على الغضاريف برضه قويه. اما بتضعف العضلات بتاعه الفخذ والعضلات بتاعه الساق العظمتين بيخبطوا في بعض بزياده، فالغضروف يتاكل بزياده. رقم 5 واللي هو موضوع حلقتنا النهارده، حب الرشاد والزنجبيل. احنا اتفقنا وقلنا قاعده في حلقه النهارده: لا بناء ابدا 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 الا بعظمه قويه، لا بناء ابدا الا في حاله عدم وجود التهاب. نبات الزنجبيل من النباتات الطبيه الرهيبه اللي بتوقف الالتهابات، وحب الرشاد من النباتات الطبيه الفظيعه اللي بتقوي العظم جدا وبتخلي مفيش هشاشه عظام. وده منشور عنه دراسات كتيره جدا في القصه دي. فعشان خاطر تستفاد من حب الرشاد وتستفاد من الزنجبيل في الموضوع ده، ليهم مشكله صغيره قد كده اهو، ان حب الرشاد والزنجبيل الاتنين طعمهم حار. تكسر الحراره بتاعه الزنجبيل وحب الرشاد ازاي؟ عن طريق حاجتين، وده اللي انا بفضله، اللي انت تاخد نص معلقه من حب الرشاد ونص معلقه من الزنجبيل، تحطهم على كوبايه لبن وتغليهم مع اللبن وتغطيهم وتحليهم بعسل وتشربهم. ده لو انا ما عنديش مشاكل في القولون من اللبن زي ما قلت في اول الحلقه. او اللي انا احط عليهم ميه سخنه واعصر عليهم ليمونه، الليمون بيكسر الحده بتاعه الزنجبيل وحب رشاد، وتبقى استفدت من الاثنين بدون مشاكل. الميزه ان الزنجبيل مش بس بيوقف الالتهابات، ده كمان بينشط الدوره الدمويه اللي بتروح للمفصل. حب رشاد نفس القصه، بيخلي العظمه قويه جدا، ولكن يستحسن الزنجبيل للمرضى اللي عندهم ضغط يتاخد تحت السيطره. هو ما بيرفعش الضغط قوي، يعني انت ممكن تاخد منه كوبايه في اليوم ما يجراش حاجه، مش للدرجه دي، مش الكوبايه اللي هترفع الضغط يعني، بس كتره كتير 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 ممكن يرفع الضغط. وحب الرشاد يستحسن اللي احنا، لانه من العيله الصليبيه، والعيله الصليبيه كلها بتتمنع للمرضى اللي عندهم قصور في الغده الدرقيه. فبنبعد لو انا عندي قصور في الغده الدرقيه عن حب الرشاد واستخدم نبات طب تاني. فانا لو عندي ضغط دم مرتفع باخد الوصفه دي باحتراز. لو انا عندي كسوف في الغده الدرقيه بلاش حب رشاد. يا رب تكون حلقه النهارده من اسرار وفوائد تكون عجبتكم، وما تنساش ان انت تعمل لايك للفيديو لو هو عجبك. اتمنى اشوف في الكومنتات بتاعتك اسئلتك بعد غيبه طويله. وطبعا ما تنساش ان انت تشير الحلقه على الفيسبوك لاصدقائك وعلى الواتساب لاحبائك. وما تنساش ان انت طبعا تشرفنا وتعمل سبسكرايب للقناه، عاوزين نوصل للمليون باسرع ما يمكن.
اشوفكم بخير، شكرا والى اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية وأسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. أشوفك على خير.